انظلمت كلاعب جو؟ كبين الرياضي برا قلت له اذا فليت ما في رجعه، ما رح ترجع. عم تتصرف بطريقة حقويه برايك؟ اكيد. coach منزل لي اطروحة، لا انت فهمتني غلط، ولا ما فهمتك غلط. coach غسان بحب المشاكل، خربت الدنيا، كله بيطلع بحلل zone، man فوت شيل حط، خيروه وطولوا بالكم. ما في يجيب واحد على الفريق نعمل له baby sitting كل نهار. يعني ليك انا ما بخبر حدا كل شيء ولا حدا؟ لا تعلمتها. فضيهم 22 شهر. 22 بس اطلع مع شربل، ما بعرف فوت مع ام العريس، اطلع مع ام العروس، لا بخاف اخسر اهلي. كنت هلا اكيد جو غطاس coach شو مين؟ بدنا جمهور الحكمة، نحن وتحت مش نحن وفوق.